للجماهير الشعبية، تحية للناس ديال ايت ملول اللي خرجوا معنا، وتحية للعيالات النساء اللي انضموا لينا اليوم، تحية عالية لهم، تحية للجماهير الصامده الحرة، تحية لكل مواطن حر تيخرج معنا. حنا اليوم خرجنا متضامنين مع خوتنا في كلميم، خوتنا اللي نهار 31 يوليوز خرجوا مسيره بحالنا بحالهم، وعطاوهم دكه وعطاوهم العصا وقمعوهم، قمعوهم المخزن. الناس اللي تيقولوا راه المخزن هادو راه مخلينهم تيديرين اللي بغاو وما قمعينهمش، راه تقمعوا الناس اخوتي في كلميم، راه كانوا العصا، وحنا متضامنين معاهم من هذا المنبر. حنا حركة 20 فبراير من اكادير الكبير تنتضامنوا مع خوتنا في كلميم، وكذلك المعطلين في اسفي، المعطلين في اسفي اللي خرجوا لانهم عطاوهم وعود باش انهم يخدموهم، ما وفاوش بهاد الوعود ديالهم، ما وفاوش بهاد الوعود ديالهم، مشاو داروا لهم اعتصام في السكك الحديدية، وجاو فرقوا لهم اعتصام بواحد الطريقة اللي هي همجية وبالحجر، وكانوا الناس العصا. وكذلك المعطلين ديال اكادير حتى هما اللي غير في هاد السيمانة اللي كلاو العصا وقمعوهم كذلك. وحركه 20 فبراير راهي خارجه كيف تتشوفوا في هذا رمضان، وحنا باقيين مستمرين النضال ديالنا، وباقيين مستمرين الاحتجاج ديالنا الى غاية تحقيق المطالب ديالنا. حقنا في السكن اللائق، ما يتهضروا على العيش الكريم، خصني يكون عندي سكن لائق وخدمه محترمه وشريفه ونزيهه، ويخلصوني ويديروني فوق راسهم، يعتبروني مواطن. نحن لا نطلب الا ان نعتبر مواطنين في هذه البلاد السعيدة. راه حتى كلمة مواطن راه ما عندناش، راه ما عطيناش لينا. حنا الكلمة اللي عطيناها لينا وحاشاكم هي النعاج، هي الخرفان. اجي الدستور، نعم، اجي دير هي العام زين، وهكذا. وديما حاني الراس، ولا هضرتي نقطعوا لك الراس، ولا هضرتي على حقك نعطيوك الهراوه. هادشي اللي كاين، وهادي هي السياسة باش خدامه هاد البلاد. ويكذب عليكم الكذاب اللي يقول لكم ما كاينه شي حاجة اخرى. التعليم اللي هو مجاني، التعليم اللي يدخل ولدنا وولادكم يدخلوا يقراو في واحد الظروف اللي هي ملائمه، ماشي يدخل يقرا 50 واحد وشحال من واحد في القسم. اش من قرايه هادي؟ وملي يخرج مسكين كاع هادشي كامل قرايه والزحامات والدل والحقره يعيش فيها التلميذ هذا، يقرا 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 يقرا، وملي يقبض مسكين داك الدبلوم ديالو، والى قبطو ما نعطيوش خدمة، ما نخدموش، ما نعبروش. هما خوتي الخدامي راه مفرقينهم بيناتهم وعلى عائلاتهم، والفلوس راه مدورينها بيناتهم، وراه مقدمين الثروات بيناتهم، والثروات ديال المال العام ديالنا راهو مهرب، راهو مشفور، وفلوسنا راه تتشفر وتتنهبو نهار على نهار تتنهبو، وهما عايشين بخير، والمسكين راهو مسلوط، راهو تيعاني، راهو تيقاسي في الحقره، راه سنين ديال الدول دازت علينا، سنين ديال الحقره، سنين ديال القرى، ما بقيناش راضيين بها، ما بقيناش راضيين شي حد يدلنا، ما بقيناش راضيين شي حد يستعبدنا، ما بقيناش راضيين شي حد يدلنا تحت الصباط، ما بقيناش راضيين اخوتي، ما بقيناش راضيين. راه ما تنطلبوش الصداقات باش يجيو يتفضلوا علينا، راه بغينا حقنا وغناخدوه بصوتنا، بصوتنا اللي غادي نعليو كل نهار في الشارع، بصوتنا اللي غادي نرفعو كل نهار حتى التحقيق ديال المطالب ديالنا. وكيف ما سمعتوا هذه هي بعض المطالب ديالنا: الحق في العيش الكريم، وفي السكن اللائق، وفي التعليم مجان، وبالصحه. اللي ذكرت الصحة بغيت غير نذكر واحد المسالة، انه في مراكش مؤخرا وفي سيدي النور قبل، راه العيالات، راه عندنا العيالات الحاملات راه تيموتوا في السبيطار.